عارفين مين هي القديسة اللي ظهر ليها ملاك وحاول يخدعها؟ اتولدت القديسة يوليانا في تركيا، وتحديداً سنة 284 ميلادياً، من أب وأم وثنيين. وأبوها كان ملك، بس كان بيكره المسيحيين جداً. ولكن يوليانا كانت بتحب المسيحية من صغرها. ولما كبرت يوليانا وبقى عندها 20 سنة، اتقدم لها والي روماني اسمه أيوليوس. ولما عرف خطيبها إنها مسيحية، حاول يخليها تسيب الإيمان. وفوراً رفضت يوليانا الارتباط، وقالت ساعتها: أنا مش هقدر أكون زوجة لشخص بيعبد الأوثان. وساعتها اتغاظ خطيبها جدا، وراح واخد بعضه وطلع على الوالي وحكاله على كل حاجة، وراح أمر الوالي بالقبض عليها ورموها في السجن. وفضلت يوليانا تتعذب فترة كبيرة لغاية ما جه يوم وهي قاعدة في السجن ظهر ليها شيطان في صورة ملاك، ونوره ملا السجن كله، وقال لها: يا يوليانا، ربنا مش هيزعل منك لو سبتي الإيمان وأنقذتي نفسك من السجن. واستغربت يوليانا جدا من الكلام، وبصت له وقعدت تصلي، وهنا اتدخل ربنا وكشف لها ان اللي قدامها ده شيطان مش ملاك، وراحت ربطته بسلسلة كانت موجودة في السجن. وبعد عزمات كتيرة جدا نالت يوليانا إكليل الشهادة. والقديسة يوليانا هي شفيعة المتألمين، بركة شفاعتها تكون معانا.